اهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد. كنتمنى تكون الاحوال ديالكم كاملين بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا la vidéo ديال اليوم. بالنسبة لهذا الفيديو هذا اللي غادي نتكلموا عليه اليوم، غادي يكون على واحد الواقي شمسي اللي هو من الواقيات الشمسية اللي مؤخرا ولاو دايرين بزاف، يعني ولاو كيسولوا عليهم الناس، وحتى les ordonnances وحتى الناس اللي مجربينهم شكروهم. خليت انا واحد المدة ما بين الفيديو اللي قبل وهذا باش انني نزيد نبحث عليها اكثر وناخذ حتى الاراء ديال الناس فيها. لحد الساعة الحمد لله، صراحة واقي شمسي اللي يستاهل انكم تجربوه. فوائد اللي في هذا الواقي الشمسي هذا فوائد متعددة وزوينه وبزاف. عندنا فيه جوج ديال الانواع. المهم نشوفوا بعدا كاينه اين هو الواقي الشمسي اللي هو هذا Bella Aurora. هو هذا Bella Aurora. عندنا ديال البشرة الجافه وعندنا ديال البشرة المختلطة والدهنيه. البشرة المختلطة والدهنيه هو هذا اللي فيه هنايا الاخضر، وهذا اللي فيه هنايا ال violet ولا ال rose ديال البشرة الناشفه والعاديه. تقدروا تاخذوا اللي غادا تناسبكم، ودائما كونوا عارفين النوعية ديال البشرة ديالكم. بالنسبة لهذا الواقي الشمسي هذا راه صنع اسباني. صراحة les produits ديالهم مزيانين، ما فيهم حتى شي اضرار، وحتى المكونات ديالهم مزيانين. بالنسبة للحماية، هذا الواقي الشمسي هذا واقي شمسي يعني كيحمينا من اشعه الشمس ومرطب في نفس الوقت، وكيحمينا من les taches او لا التصبغات، الكلف ديال الاشعة ديال الشمس، ديال الحروق ديال شي حاجة. اي وحده عندها les taches في وجهها او لا البشرة ديالها دغيا كيوليو عندها les taches، تقدروا تاخذوا هذا الواقي الشمسي هذا وتستعملوه بانتظام، وكل ساعتين يتحط على البشرة وب quantité اللي هي كبيره. يعني الواقي الشمسي دائما كونوا سخيين فيه، راه كيحمينا حتى من الاشعة ديال الضوء، ديال الاشعة ديال التليفون، الاشعة ديال الناس اللي كيخدموا ب l'ordinateur. ضروري تستعملوا الواقي الشمسي، ماشي بالضرورة كيف ما كنقول لكم. المهم انا كنهضر اليوم على هذا، ولكن الواقي الشمسي ضروري تستعمل في هذه الحالات هادو. واحد الملاحظة عاود، الناس بحال مثلا كتجي شي وحده كتاخذ شي traitement، كتقولي لها راه ضروري تاخذ واقي شمسي، كتقول لك الواقي الشمسي ما كاينلاش، الجو بارد. واخا يكون الجو بارد ضروري تستعملوا الواقي الشمسي. تقدري تستغناي على شي حاجة وتاخذي بلاصتها الواقي الشمسي، لان الحمايات ديالو بزاف متعدده، يحمي حتى من التجاعيد بالاضافة لداكشي اللي قلت لكم. بالنسبة لدرجة الحماية ديالها 50. العاود اللي غادي يسولوني على la texture ديال la crème ديالها، احسن texture صراحة واعرة في هاد l'écran هادي ان texture ديالها légère، يعني texture ديالها خفيفه. فاش كتستعملوها la crème ديالها كيتماصى بواحد الليونه وبواحد السرعة اللي هي زوينه، يعني كتمتص البشره، ماشي من دوك les écrans اللي تيكونوا مزيتين ومعلكين، انت كتماصي فيها وهي ما باغاش حتى تمص في البشرة. هذه بالعكس texture ديالها زوين، كتخلي واحد الملمس اللي هو زوين في البشره، كتخلي البشرة رطبه. وزائد على هذا انها كتحمينا من التصبغات او les taches. انا ما غاديش نقول لكم كتحيد les taches، وانما كتبهت les taches وكتحمي البشرة من تكون ديال des taches وحدين اخرين، كتحافظ لينا على البشرة من المشاكل ديال التصبغات. بالنسبة لهذه ديال البشرة الدهنية، راه الناس اللي عندهم الحبوب وكيخلي لهم les taches راه مزيانه لكم هذه. يعني اللي عنده شي traitement ديال مثلا حب شباب اولا الحبوب كيف ما كان النوع ديالو، راه تقدروا تاخذوا هذه مع ال traitement ديالكم. كتحميكم اول حاجة من ان البشرة ديالكم كيتنظموا فيها الدهون اولا الافرازات اللي كتكون زائدة، كتنظمها لينا. وزائد على هذا انها كتخلي لينا داك ال traitement تخدم وتنقي لينا اولا تحيد لينا الحبوب. وهي l'écran اشنو كدير؟ كتساعد على ان داك الحبوب اللي تحيد ما يخليش لينا les taches في البلاصة ديالو. غادي نمشيو للمكونات. المكونات ديالها مكونات اللي هي. امنه على البشره، يعني ما تخافوش منها. استعملوا الواقي الشمسي وانتم مرتاحين. المكونات ديالها راهما هادو. بالنسبة الى بان لكم وبغيتو تمشيو تبحثوا على المكونات وتزيدوا تستافدوا، هما هادو المكونات ديال الواقي الشمسي للبشره الجافه، وهادو ديال البشرة الدهنيه. كنظن واضح. بالنسبة اللي غادي نوصلوا للمهم والاهم هو الثمن، ولكن راه المهم والاهم هو النتيجة تكون في الواقي الشمسي. الثمن ديالها راه كدير 199 درهم في les para، واصله ل 200 درهم، كيزيد كاين اللي كيزيد ديك درهم. وراه كاين عاود منتجات اللي مع الوقت راه تيتزادوا في الثمن على حساب الحماية. راه ما نعاودش لكم، راه الحماية ديالها مخيرة ومزيانه. الحاجة اللي غادا نطلب من المتتبعات اولا اللي تفرجوا في هذا la vidéo هذا، اللي مجرباها عافاكم تخلي الراي ديالها في les commentaires، واللي المهم اللي شافت الجانب السلبي ديال هذا الواقي تحطوا لينا، والجانب الايجابي حتى هو حطوه لينا، ما كاين حتى شي مشكل باش الكل يستافد. وحطوا لينا حتى النوعية ديال البشرات. هادشي اللي كاين. وصلنا للنهاية ديال la vidéo، كنتمنى تكونوا استفدتوا منه. تهلاو في ريوسكم وبسلام عليكم والله يعاونكم.